People have been infected with the coronavirus. Вспышки коронавируса в Китае. Вирус корона الذي ارتفع. Эпидемия вошла в сложную фазу. Descontaminação pelo coronavírus. السلام عليكم. 10 دروس من أزمة كورونا. عدم التألي على الله. في ناس مع الأسف يمكن نيتهم طيبة، ولكن يعني قاعدوا يقولوا أنه هذه الأزمة غضب من الله وعقوبة من الله سبحانه وتعالى، وهذا تألي على الله لأنه ما حد يقدر يعرف. ممكن يكون غضب، ممكن يكون اختبار كيف الناس حتتصرف، ممكن تكون نعمة. يعني ممكن هذه الأزمة تكون سبب في تجنيب البشرية من أزمة أكبر كان ممكن تحصل في المستقبل. ما حد يعرف. لا أحد يستطيع أن يتحدث باسم الله إلا الأنبياء والرسل، وفي عصرنا اليوم لا يوجد أنبياء ورسل. ما في مانع الواحد يذكر بالله، يعظ ويتكلم كلام عام، أما أنه يحدد ويجزم أن أزمة الكورونا هي غضب من الله، فهذا أمر لا يعلمه إلا الله. لكل فعل رد فعل. فيروس كوفيد-19 هو من أسرة فيروسات الكورونا اللي هي من ما يسمى بالزونوتيك ديزيزز أو الأمراض الحيوانية، وهي أمراض تنتقل من الحيوان والحشرات إلى الإنسان. وفي تقريباً 200 مرض من هذا النوع. بعض الإحصاءات تذكر أنه 75% من الأمراض آخر 10 سنوات متعلقة بالحيوانات. اكتشاف مرض جنون البقر، توفوا بسبب إنفلونزا الخنازير من فيروس إنفلونزا الطيور. لم تتوقف سطوة وباء إيبولا في بعض الدول حتى الآن. هذه الأزمة اللي احنا فيها اليوم كلها هي بسبب سوق في إحدى المدن في الصين من الأسواق اللي تسمى ويت ماركتس. ويت ماركتس هذه أسواق فيها كل أنواع الحيوانات، كلاب، بسس، ثعابين، خفافيش، أرانب، دجاج، كلها محطوطة في أقفاص بشكل مكتظ بدون رقابة ومعاملة سيئة جدا، ويقوموا بقتلها بشكل يعني غريب وأكلها. يعني جو عام فيه الكثير من الإساءة لهذه الحيوانات. وهذا ما يسمى بالطغيان. إيش يعني طغيان؟ عندما يطغى الإنسان. يطغى الإنسان عندما يتجاوز الحد. يتجاوز الحد في التعامل مع البيئة، يتجاوز الحد في التعامل مع الحيوانات. وهذا الطغيان مهم جدا أنه إحنا نفهم كلنا كبشر أنه سيكون له رد فعل عكسي علينا، رد فعل عكسي بشكل أوبئة وأمراض وكوارث بسبب هذا الطغيان وتجاوز الحد. وهذا أمر ما له علاقة بإنت إيش إيمانك، هذا قانون كوني زي قانون الجاذبية. بغض النظر أنت إيش دينك ولا إيش جنسيتك ولا إيش وضعك المالي، بشكل عام البشرية إذا طغت من القوانين الكونية الموجودة ستتأثر وستتضرر بهذا الطغيان. وبالمناسبة هذه مو أول مرة صار لنا إحنا كبشرية كبشر، صار لنا تحذير بسيط كده سنة 2003 إذا تفتكروا، صار ما يسمى بالسارس. والسارس هو فيروس من أسرة الكورونا أيضاً، يعني نفس الفكرة. والسارس جاء برضو من الويت ماركتس، بدايته كانت من إحدى هذه الأسواق. والسارس قتل 800 شخص في 2003. وهذا يعني كان يمكن تحذير إنه يا ناس انتبهوا، شوفوا أنتوا إيش قاعدين تسووا، صححوا من مساركم. ومع الأسف ما تعلمنا. أنا بتكلم كبشر دحين، بتكلم كلنا كبشرية على هذه الأرض مصيرنا واحد. فإحنا كبشرية ما تعلمنا من تجربة السارس، وفضلت هذه الأسواق موجودة بدون رقابة مع الأسف. والآن جاء الكوفيد-19 وآثاره أضعاف آثار السارس. فهل سنستفيد ونتعلم؟ هذا هو الأمل بإذن الله. خلينا نشوف التاريخ. مشكلة الفيروس أنه ممكن يتحول إلى وباء. إيش يعني وباء؟ معناها أنه ممكن يقتل ملايين الناس. ولنا في التاريخ عبرة. الطاعون اللي حصل في تقريباً سنة 540 ميلادي، انتقل من أساسه كان من الفئران، قتل بين 25 إلى 50 مليون إنسان، يعني ربع سكان العالم في ذلك الوقت. البلاك ديث أو الموت الأسود في عام 1347 تقريباً
قتل 200 مليون إنسان. السبانيش فلو بداية القرن الماضي قتل 50 إلى 100 مليون إنسان. أنا ما بقول الأعداد دي عشان أخوف أحد، الأمل أنه نستفيد من هذه التجربة ونعتبرها تحذير، أنه نعيد النظر في كل الأنظمة، في كل الأماكن اللي فيها حيوانات، ونؤمن كلنا كبشر أنه إذا أسأنا التعامل مع البيئة ومع الموارد ستودي إلى كوارث علينا إحنا في النهاية. وهذه خلاصتها في الآية: ألا تطغوا في الميزان. آية تلخص هذا القانون. في الأرض يوجد ميزان لكل شيء، وإذا طغى الإنسان في هذا الميزان العواقب ستكون سيئة. باختصار شديد، الأخذ بالأسباب، الدعاء واللجوء إلى الله مهم، ولكن معه يجب الالتزام بكل الإجراءات الوقائية اللي تكلم عنها الخبراء. والحقيقة من الأشياء الإيجابية اللي حصلت الوعي الكبير اللي في بعض المدن العربية في الالتزام بالإجراءات الوقائية. هذه بيحسبوها بعدد السيارات اللي موجودة في الشوارع، فأكثر مدينتين فيهم كان التزام عالمياً بالإجراءات الوقائية لتفادي هذا الوباء كانت في جدة والرياض. وتحية لكل الإجراءات الحكومية اللي تمت للتعامل مع هذا الأمر بحكمة. تقديم العلاج للجميع من فيروس كورونا للمواطنين والمقيمين وحتى مخالف نظام الإقامة بدون أي تبعات قانونية. تقديم مساعدات نقدية لفئة العاملين بأجر يومي وسيشمل قرابة 200,000 أسرة. أعرب المدير العام لمنظمة الصحة العالمية عن عميق شكره. And I would like to use this opportunity actually to thank them, Saudi Arabia and Kuwait. إطلاق حملة تحت عنوان برا بمكة لرصد الأسر المحتاجة. كشفت هيئة الهلال الأحمر الإماراتي عن عزمها تقديم الكفالة والرعاية لأسر المتوفين بسبب فيروس كورونا. وهذا يجيبنا النقطة مرة مهمة. بعض الناس اللي معتقدين أنه في مبالغة في التعامل مع هذا الأمر، ما يتم حاليا هو عملية containment أو عملية احتواء، وبالتالي أهمية الالتزام بالأنظمة علشان لا ينتشر، لأنه إذا انتشر سنفقد السيطرة عليه. وكمان بعض الناس اللي بتتحسس مثلا إذا مد يده وسلم عليك أحد وإنت ما سلمت عليه يزعل. يا عمي لا تأخذ الموضوع شخصي، ما له علاقة فيك. يعني شخص أنا أعرفك مثلا من 10 سنين كل يوم بسلم عليك، ما عندي مشكلة أسلم عليك، ولكن في هذه الأزمة حاليا المفروض من الوعي والحكمة الالتزام بتعليمات الخبراء. يعني هذه من أبسط أمور الأخذ بالأسباب. من أكبر الدروس المستفادة في هذه الأزمة أننا بدأنا نستوعب أننا عايشين ترى في قرية واحدة صغيرة. بطل زي زمان أنه والله كل دولة مستقلة عن الأخرى تسوي اللي تبغاه ولن تؤثر على الدولة الأخرى. لا، إحنا اليوم في قرية صغيرة. يعني الأزمة هذه كلها تخيلوا حصلت بسبب تصرفات 100-200 شخص في سوق في مدينة في الصين ولا أحد سمع عنها، بعيدة عننا عشرات الآلاف من الكيلومترات، ولكنها أثرت على كل الكرة الأرضية ووقفت حياة كل البشرية بسبب أفعال 200-300 واحد. فما عاد في فكرة والله إنه أنا أقدر أسوي اللي أبغاه في مدينتي، أو أنا كمجموعة معينة، أو أنا كفرد، أو والله أنا حر خلاص أقدر أسوي اللي أبغاه بغض النظر عن الناس. لا، أنت حر ما لم تضر. هذه الفكرة وهذه الأزمة حسستنا من المرات النادرة بالمناسبة للبشرية اليوم، حسينا أنه مصيرنا واحد، وأننا في قارب واحد، وأننا متحدين من أجل عدو واحد مشترك، من المرات النادرة اللي تحصل في تاريخ البشرية يعني. وهذا خلينا نفكر أنه بعد ما هذه الأزمة إن شاء الله بإذن الله تنتهي، أنه البشرية تتحد للقضاء على أعداء مشتركة آخرين موجودين وصار لهم عشرات السنين. يعني الفقر، الفساد، أزمة المياه، الملاريا. للعلم إلى اليوم الملاريا يقتل 600,000 إنسان، حوادث السيارات تقتل 1.5 مليون إنسان، السكري يقتل 1 مليون إنسان سنوياً، أمراض القلب تقتل 17 مليون إنسان سنوياً. هذه كلها أعداء مشتركة نشترك إحنا كلنا فيها كبشر، المفروض في القضاء عليها. فبعد ما تنتهي هذه الأزمة لعل البشر يتعظوا ويتحدوا من أجل القضاء على هذه الأعداء المشتركة.
الوعي المالي. الأزمة هذه اللي حصلت سببت تجميد للوضع الاقتصادي، شركات فجأة قفلت، في ناس فقدت وظائفها، في ناس ما صار عندها دخل فجأة بدون سابق إنذار. وهنا يجي أهمية الوعي المالي، إنه الواحد يكون عنده مبلغ موفر لوقت الأزمات، زي ما يقولوا المثل المعروف القرش الأبيض لليوم الأسود. فالتوفير مهم. موضوع مرة مهم كمان توزيع استثماراتك، ما تحط استثماراتك في مكان معين واحد فقط، يعني لا تحط استثماراتك مثلا كلها في الأسهم. الأزمة هذه سببت ثاني أكبر انخفاض يومي في تاريخ الأسهم الأمريكية، فتوزيع الاستثمارات مهم. الواحد يحط جزء في الأسهم، جزء في العقار، جزء في ذهب وفضة، جزء في كاش وتوفير. فهذا الوعي المالي، هذه الأزمة تخلينا نعيد النظر في تعاملنا مع المال، لأنه زي ما شفنا ممكن الأمور تقف فجأة. القاعدة العامة أنه الواحد يكون عنده مبلغ يكفي احتياجاته ل3 أشهر إلى سنة، كل شخص حسب وضعه. مهم تبدأ تخطط لهذا الحساب في المستقبل علشان الأزمة القادمة لما تيجي تكون جاهز. والأزمة القادمة ستأتي، هذا طبيعة الاقتصاد، ما في شيء اسمه اقتصاد يفضل يطلع إلى الأبد. فطبيعي كل 15 سنوات تحصل أزمة اقتصادية لأي سبب كان. فمهم كل واحد مننا يكون جاهز بحساب اسمه حساب الأمان. الأزمة القادمة ستأتي. كونتينمنت، ربع سكان العالم، ويت ماركتس، وباء، عدم التألي على الله.